اللهم صل على سيد الوجود وحيري وما عندي ولي سجودا ربو السنمية أندادي سبحان عليك وقرايا إله لماذا هذا الصوعن أنا مرنا كوس فينين الدومها سور عودا وحو سورة يمانكو سبو حديقانا حيني سقنادا تحي أسولين سدغيب شات هاي أنباحن سرهي أذان نسقامين مسيح دادان لولونين أذان عاد خادل سارمين وحي تشرسيري عادبا سيدو دونا بسمايه سمالو محضلالي هدو قارسها لو هايستو مدحيق السليق يا أمانتا حسان تحوه سمايه جبريل با قرب كسيي قويسيو نبي قساري تحدي بانة السعادة مركو كعب كقسن غريي سابلي دي طوبت هوسي مركو فارق سريي حبنها قار كون نسول شيء واكي سلل كي جباتك سمعيي برده بسيري إلى شفوه كسيي سمعون الحياة مدافو أمانت الرسول كسوبا سيدكا هو يدا معانا نبو سبحو دماضي درارتها وين سرتيدا سيدات سون وحسيسي أيا صعب قطناي عليك صلاة الله عليك سلام الله ربو سيد كذا بورتي رسول كي ناصر هذا ربو سرنا ده هنوكا رسول كي نجس فيه سكور سيا كلا سريتها رسول كي سهل كمايري تدخل يسون كنا فله هذن رسول كان لا سماينين دول كي وحسارن عيدا بدي أن ولا سبيا مسيستين محمد نوره شايل في سنين نساقي ربو كسب لاكتش ربو كسب لاكتش يلان عليك صلاة الله عليك سلام الله رسول كي سار الدنيا كساهدي كجستي رسول كي ساكو ساحدي انتو راحدا كسومي سريدي مالين هايستا رسول كاسين ودانتا سبول كي عيد باهن رسول كي دين عساري دلقات سمريات خيسي رسول كي بسيي حدي حمل لغا سريكتو رسول كي لغا سفيي سهوي اللابتي وسواسكا فرقانتي السدر هذيدا سنة الدين قرآنك سحنانتي طوقة توصن سقناشها قيم وناكسن كلي تهاي سمرت الوالد رسول كان صدر ندافل سقد حنا بيجي بريقة لساري قدس لقيي صفوف أنبياء وشوكتي سيد كيف حدان سلامتا سلا نبيجي كفولي سماوات كيف فقادي جبريل سيروه كعاقي رسول كي لقو سلامي عليك صلاة الله عليك سلام الله marka Allah fuufa suurta dadkana laga soo dhex saaro dhulkiya siigadii boorka rabow subaxa qiyaame rabow suudiga cadceeda rabow silciyaha raadka udgoonaha sugayno shafaacada inuu nasiiyo alayka salaatullaahi alayka salaamullaahi rasuulkii saxaabadiisu quruuruhu dul saaray cod sare ku akhriye tasbiixda qof qurasahay aan ka faynin 9 barakadiisu rasuulkii ay ku soortay sabeen guday oo abaaday caanaha saafiya macbuudku rasuulkii uu ka siiyay dayaxa suudiga ku meera rasuulkii soo dul seexshay buurtii sinta maka ku haysay sabiya ka walay wax ceela salaad goor loo istaagay rasuulkii saxaabadiisu sidii sagalkiya daruurta u saydeen biyo nadiifa xubbiga nabigooda soohan xubbiga nabigooda suuban intii sadriga bogooda ku soohdaan la hadlayaaye siyaarada dhalashadiisa ninkii jeceelow haseegin akhriya siirada rasuulka subciya digrigo dhawaaqa suntada oo dhiga xuskiisa salligaha ku toosamooge ninkii diidani ha suuxo calayka salaatullaahi calayka salaamullah